Re. هضر على الديسلكسي. معشرة الديسلكسية أهلا. والله العظيم إلا هذا الموضوع كنت هضرت عليه شحال هادي. هو موضوع ما تيهتم به تقريبا حتى شي واحد. زعما حاولت نعرف بلا ديسلكسي، حاولت نهضر عليها، حاولت نشرح بزاف ديال الحوايج، ولكن بنادم ما كيسوقش لا ديسلكسي. اما تكون ديسلكسي كل تجيب شي كتاب زعما باش تقرا فيه ولا شي حاجه. محال وقيل واش عندي شي كتاب في الدار بالعربيه؟ والو. وكان بوكا ونغا. اما نحاول زعما نقرا العربيه، لا عندي شي حاجه مكتوبه بالعربيه جو خوا، عندي الفاكتورات مكتوبين بالعربيه. اللي كيضحكني هو فاش كيقول لك تشجع. انا كنبدا كيجي كيقول لك كا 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 با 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 كتب. شنو هاد كتب عاوتاني؟ كتب كريم، كتبت مريم. شنو هي مريم؟ بعد تيعلمك الحروف، والحروف ما كاين باء تاء خاء، وملي كيجيو يقولوا يجمعوهم يلصقوهم يجيو يقول لك يلا انت سير اختزلهم. ما كيعلموكش قاعده اختزال الحروف، وسير انت تسطى مع داك باء. جي انت كديسلكسيك كاتب لك ابي وتيقول لك قراها، غتقول لي الف باء ياء وجمعوها كامله تعطيكم. يلا يلا المجتهدين يلا قراو كتبوها. ياك ابي كتكتب الف باء ياء، وكتبوها. وتجي عندي كديسلكسيك تقول لي باء ونزيد ندير لك انا هذيك اللعيبه بحال هكا وتحت منها بايله واقيله منقطه، فهمتي؟ كتنقط خصك تعقل عليها. داير روبيني كينقط، والنون ريسيبيون كطيح فيه نقطه. وخصك انت كديسلكسيك تمشي وتعرف باء غادي تقول روبيني، وروبيني فيه الباء وفيه بي. روبيني وداك الروبيني غتقول داكور. روبيني مالو كيقطر، دونك باش غتعرف هذيك باء هي روبيني كيقطر. راه كندو معكم بالمعقول، راه هكا انا كديسلكسيك كيفاش كنعرف الحوايج. وراه كتبان لكم معقده، راه ما معقداش، بالعكس ساهله. ملي غادي كتشوف روبيني، وروبيني فيه بي، فيه داك لو صون اللي كتقلب عليه. ومثلا نون غادي تشوف على اساس انه اناء، ياك اناء فيه النون وقيل اناء. اناء تطيح في واحد النقطه. وتاء غتكون جايه بحال شتا، يعني شتا كتصب. وتاء من شي تاء حتى هي يلا كتبوا المجتهدين، كتبوا لي الف باء ياء وقراوها. يلا ما يمكنش تطلب مني كديسلكسيك نقرا لك شي حاجه اللي اصلا هي ما عندهاش لوجيك. وي ما عندهاش لوجيك، وتيقول لك راه انت اللي مكلخ. اصلا نتوما اللي مكلخين. ما سميتهاش باء ونسميتها باء، وتديك باء بزاف عليها. وهذيك لا ريفيرونس، هذاك الشيء
ساهل ولكن راه هاد لا كومبلكسيتي بوغ اشياء اللي هي بسيطه باش تقدر تعلمها انت كديسليكسيك. اللهم اعطيني الكلمه كي تتبدل. منين كيجي الواحد وكيكون كيهضر على هاد المساله ديال لا ديسليكسي، حيت ما كايناش لا لوجيك. اغلبيه ديال لي ديسليكسيك ولا كنهضر ولا لو سيرفو سو مسكل لا نو سو مسكل با. ما عرفتش حيت كيفاش نتوما كتعلموا، انا ما عرفتش. زعما صعيب. انا راه الضرب والقسمه داكشي حتى هو والو راه تقول لي 14 زائد 11 وداكشي باش نحمق راسي ونمشي نفكر ونقول لك 25 شحال خصني ديال الوقت. قول لي 75000 والله العظيم الا 75000 خمسة الارقام قول لهم 75. وشنو هي 75000؟ يعني هذيك 75000 مره ولا شنو؟ ولا 75 ديال يعني كتبناها 1000 كتبناها 75 مره. اوكي لوجيك بدائيه سورتو عندي انا. بعض المرات كنحاول نفهم، كنحاول نلقى اون ميثودولوجي وما كنلقاش هذيك لا ميثودولوجي ديال القرايه ديال. دونك احسن طريقه عندي واللي لقيتها سهله وتعلمتها بوحديتي، كنقلب على الصوت وتنبقى متبع، وعاد من بعد كنمشي كنتبع شي حويجات. منين كنقدر نجمع واحد البلوك ديال لي زيماج وكنعاود من بعد باش كنتعلم الكلمات. خصني نشد كلمه ونبقى نقولها نعاودها حتى تدخل الدماغ، وخصني نجي ونعاود نكتب ديك الكلمه فشي بلاصه باش نزيد نفهمها. حتى ندير واحد اللعبه ديال الاستقراء ولا كذا، كناخذ حشوم عليك اغوفي. مصيبه والله الا من الصباح وانا كنعاود لهم هاد اللعيبه هادي ديال اوغوفي. الاخرى هذيك ديال اونونوك ولا شنو هي هذيك اونونوك. بوتان هذاك اللي تنقولوا عليه مخصي. بوتان جامي د لا في هاد الكلمه هادي ديال بلاتي اونوك. اونوك فوالا اونوك. صافي رجع عاوتاني في شي لايف اخر اجي سولوني على هاد الكلمه، قولوا لي نقول لكم هذاك اللي سميتو مخصي باللغه الفرنسيه. نقول اونوك صافي دابا عقلت عليها. بوتان لا ديسليكسي. نديرو حنان كتبي لي لي شيفر عافاك حنان، كتبي لي شيفر نقرا لكم لي شيفر. ولكن باش تيستوني كديسليكسيك خصكم بالزربه، ما تخليوش لي ديك الفرصه. نتوما مثلا تشوفوا لي شيفر بالزربه تقولوا بوتان اش هذاك 4300 لا شحال فيهم 5 ولا 6؟ أه 43 بلاتي راه كاينه 43 بورديل.
كاينه 43 وبشويه كاينه 43 900 وي فوالا 43 900 لا 43000 43908 43908 كاين هادو باينين ديري اللي فيهم قراب بحال 7 و6 و3 هادوك صعاب شويه هذا ساهل شدوا الكرونومتر باش نحيد ننتظر يلا كتبوا لي شيفر الواعرين ياه بتذاكر وبذاكر من وراك بذاكر بلاتي سعود في سعود 81 حيت هي 10 نقسم منها واحد كتولي 9 اللي هي 100 كتنقص منها 9 لا هي 90 هي 9 في 10 هي 90 كتنقص منها واحد كتنقص منها 9 وكتعطيك 81 وي لا 98 369 98 98000 و 369 هادو ساهلين ما جيبوا شي حاجه صعيبه بشار ما صعبوا جيبوا شي حاجه في ما كتعرفوش لا كريبتونيتي ديالي ديروا شي حاجه مزيانه جوجل صاحبي تيقرا ليا ما عنديش مشكل نجيب التليفون الاخر كتبوا دي شيفر معقولين دي شيفر مزيانين 98 7 8 9 3 4 6 0 لا بلاتي 78 بوتان شنو هذاك بلاتي 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 الارقام سبعة المليون و 7,893,460 7,893,460 اوكي هذا الرقم مليار جو كخوا
0.000 مليار هذا ما عرفتش، ممكن يكون مليار. المهم قريت هذاك الرقم ديالك صحيح. اوكي، واحد كتب لي 98,600 لا ماشي 98,000 هذاك 9 المليون لا ماشي 9 المليون. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة تيكونوا 6. فاش تيكونوا 6 تنقراوهم 1000. دونك هي 986,991. دونك لا ريغل باش نقراهم هو خصني نحسب شحال كاين من واحد، وباش نحسب خصني نعرف بانه ملي كيكونوا 6 كنهضروا المهم 100 و 1000 و شي حاجه بحال هكا تتكون هي 300,000. المهم شي حاجه بحال هكا ما عرفتش je sais pas. Je ne sais pas. C'est très amusant. تبقاو تكتبوا لي شيفر نقراهم لكم ما يمكنش. المشكله ماشي حيت كنعرفوهم مره غنعاود نعرفوهم مره اخرى، حيت عاوتاني لو ميم اكزرسيس اللي كيتدار خصك تكتب لي شيفر ونبقى كنقراهم بحال هكا. المهم هذا من بينات الحوايج اللي هما بساط وما تنعرفهمش. بنادم غادي يضحك يقول لك واه كيفاش ما تقدر تقرا لي الشيفر كذا. واعره هاد اللعيبات هادو ما مشات حنان. شنو هذيك الكلمه ديال المخصي؟ اونيك قدش حنان مع الطياره. بشتي قلت مشات حنان. هو حنان شنو هي الكلمه اونيك يعني اغوفي. صافي دابا لعبتو في لي شيفر هما لا كريبتونيت ديالي. لي زيسباس مترو بحال دابا هاد البيت هذا شحال فيه ما عرفتش، و نوض نحسب نقول دابا هذا فيه 3 متر في الطول. دابا مثلا هذا 3 متر 3 متر في الطول ما عرفتش هذا فيه 2 متر ابروكسيماتيفمون. لي زيسباس و داكشي حتى هما والو. لوفوري اوفوري هذيك صافي واحد شويه ونرجع نقول لك اوفوري. لا ولكن دابا صافي راه عرفتي هي كتكتب بحال الاورو. دابا اوفوري ديالكم هي اورو اوفي. دونك باللاتينيه هي الحب واوروبا. دونك لوروفي كتعني واحد لو سونتيمون اغريابل. داكشي كتحس براسك شي حاجه يعني داخل فيه الحب، مادام انه الحب في شكل هي ولكن ما كتكتبش بحال اوروب. ما فيهاش ديك اورو. دونك يعني نقولوا او
وغنقولوا فيه باسكو سي لامور. وهذيك شي حاجه فيها الحب و ميم طون اموزونت يعني غي. دونك او فو غي، دونك بحال هكا كتمشي. دونك هذه هي لا لوجيك. حنان هذيك كلب وكلب فاش كتبدلوا الحروف. بوتان مي بلاتي لا لا شي هكا بجوجهم كلب اي كلب. دخلنا عليكم وجه الله في الكلمات اللي كتبات حنان. فين هو الفرق؟ بجوجهم كلب اي كلب. لا هو كلب بجوج. شنو هو الفرق؟ شنو هو الفرق بين هاد جوج ديال الكلمات؟ ما عرفتش والله، ما عرفت كيفاش نتوما تتفرقوا بين هادشي. Non, on rigole, mais c'est bien de sensibiliser les gens par rapport à ce sujet. Toi, comme tu es dyslexique, tu ne vois pas la différence. Mais les gens qui lisent normalement, ouais. Non, mais je suis pour sensibiliser par rapport à ça parce que j'en ai souffert. Et tu es la mieux placée. Et tu le sais que j'en ai souffert pendant des années, surtout pendant ma jeunesse. Parce que j'étais incapable de comprendre, incapable même de lire l'arabe. Donc, étudiant même dans une école publique, là où on apprenait l'arabe, alors que vous devez comprendre que moi j'ai zappé 3 ans. 3 ans. Vraiment 3 سنين مشات من حياتي ما كنقراش فيها شي حاجه سميتها العربيه ولا. انا اول لغه غنتعلم هي الفرنساويه. والفرنساويه تعلمت ليها ماشي حيت بغيت نتعلم ليها. دونك هنا فين كيكونوا الاشكاليات، حيت واحد الاستاذه خلات تهضر بويا، وبيسكو الوالده ديالي كتعرف الفرنساويه. دونك قلت لها انا ديك الاستاذه غادي تضربني، انا ما كنعرفش نقرا لو التكست. قالت لي صافي اجي نقرا لك. وهي كتقرا وانا كنعاود، هي كتقرا وانا كنعاود. افورس انا ما كنتش كنقرا لو التكست، امبوسيبل نتبع. انا لو التكست كنت حافظه، راه دوزت واحد العام ديال الثالث وانا حافظ. انا كنحفظ لي التكست ما كنقراهمش. اي بيسكو كان هو صوت الوالده ديالي، ساب بزاف ديال الوقت كندوزو معاها وداك الشيء والوالده ديالي قالت لي انا ندير معك واحد القضيه، غادي نشري مسجله ونبدا نسجل ليك وانت تبع لو تكست وقرا. سيتي كيلكو شوز ديال تري انتيليجونت مع ما ميغ، واخا ما شريتش مسجله وقرات ليا. ولكن راه امبوسيبل. خلاص هادوك اللي كانوا كيعطوني القران نقراه، وهذاك الخط الكوفي ولا العثماني شنو هو هذاك الخط،
وديك الفاء اللي فوق اللي فيها نقطه كتقرا قاف وتحت كتقرا فاء. واصلا انا عندي مشكل. وهذيك ياسين مازال تنقراها اليومين. هذا ياسين فما مشى شي بلاصه مكتوبه فيها ياسين كنقراها ياس. ويزغبك الله وقول لي اقرا لي هذاك الخط. ما عمرني فهمت بداك الخط. انا خصني القران مكتوب بخط بسيط وشوف واش نقراه. وكانوا كيسلخوني وكيقولوا لي ما كتحفظش. واش غنحفظ؟ شنو عاطيني انت؟ شنو بغيتي نحفظ لك؟ وراه ما كيتقراش. راه داك انا والله تنقرا الهيروغليفيه سهل ما نقرا العربيه. كنظن انني في شي حياه كنت من المصريين القدامى، لانه نقدر نقرا الكتابه المسماريه وما نقراش دوك الكتابات. هادوك شي يقدر يكون عندي لوجيك. ديسك ديال الشمس فيه واحد كذا وغادي تبرونسي باينه هذيك الشمس عندها واحد النطق. واحد كيقول لك باء واصلا ما فيهاش اون، وتيقول لك هذيك باء، وانت تتبان لك روبيني كيف ويدي. ويجي يقول لك راك انت اللي مكلخ. وراه انت اللي مكلخ. يلا كتبوا يا المجتهدين، كتبوا لي كيقول لكم تهجى باء، لا سميتها تبدا الف باء ياء. يلا كتبوها وتهجاوها. الف باء ياء. والله الا كتبوا الف باء ياء وقراوها حيت نتوما كتقراو. وكيقول لك لا هذيك هي ابي. وتزيد لك واحد الشباكيه الفوق، وهذيك سميتها همزه. الهمزه هذيك وكيقول لك هذيك سميتها همزه، وتيديرها فوق الف، وكيلصق لها باء، وتلصق لها ياء، وكيقول لك قرا همزه الف باء ياء ونطقها لي ابي. كي درت هي كي درتو ليها انا بغيت غنفهم. لا بنادم تيقول لك راه كنقريك كي درتي ليها اش من اللوجيك استعملتي معايا؟ دخلنا عليك بوجه الله واش كتسطع ليا؟ همزه الف باء ياء ابي. وعلاش ما تخرج مثلا هي جدتي بعيده كل البعد؟ تقدر نكتب لك جدتي، نقول لك جدتي شنو هذيك جدتي. بوتا تقول لك انتم مكلخين لي ديسلكسيك ما تيفهموش. لا حنا فاهمين، والله حتى فاهمين. راه هي حيت ما كايناش لا لوجيك. ما عندهاش لا لوجيك باش تقرا. امي الف همزه الف ميم ياء سلام. وهي امي الف همزه الف ميم ياء امي. يا سلام. وديك الشياطات الحروف اش كديروا بها؟ هذيك همزه بعدها همزه دايره بحال العاء، وعاء همزه، وديك عاء ماشي همزه، غير هي بينه وبين بين سميتو عاء هو بعدا حرف العاء غير نون ولا سميتها همزه دايره بحال العاء بحال كتكتب بحال هكا، وتقول لك لا هذيك همزه وهذيك عاء. يلا هذيك همزه وهذيك عاء. وداك الحاء والخاء وشي حرف قريب ليهم حتى هو ما عرفتش شنو. جيم حاء جيم خاء. جيم. انا كنت زعما في هاد الوقيته هادي كون مشيت للمدرسه وعندي تي ديال جيم وكذا، يقول لك جيمون ندير ليه نرسم ليه ديك اللعبه بحال هكا بوس. جيمون هو هذاك بوس درت ليه جيم.
تيقول لك كتب ليا. هما تيديروه اصلا، هما تيشيطوا الحروف، تيستعملوا بزاف باش يكتبوا شويه. الفرنساويه شويه لوجيك، اللاتينيه شويه لوجيك بالنسبه للديسلكسيك بحالي. بي ان بي، وحتى ملي غتقول بي ا با تقدر، ولكن الف باء وعاد شي حماق اخر كيكتبوا الحروف، كيقول لك تكتب لك كتب كتب كيقول لك كتب كتب نفس التصويره، وخصك انت تزيد ليها ديك الشلاضات ديالها، بقى تفرق عليها العطريه. كيقول لك لا هذيك الشده وهذيك الكسره وهذيك الهم واش ميرد. انا ما عرفتش هاد وحده عندها كاعيه هزيت ديال السما، هذيك ضادون شاده الضد، ديك ضادون ظريفه وديك ضادون شاده الضد. تيقول لك ظاهره، وديك ظاهره نوضوا عندها الخوت عندي في فيسبوك نوضوا عليها علاش تكتب ظاهره بالنقطه وما درتيش لها العكاز. فاضون وضادون وصادون وباضون العجب، ما بصح ودفاك صيت واه ما عرفتش واش هاد يبدا يكتب لك هو هذيك اللعيبه ديال كتبه، وتقول له انت كتبه، يقول لك لا راه كتبه. كي درتي لها كي قراتيها شنو هي الريفيرونس، ما هي المرجعيه. وانا دابا خصني نمشي الكلمات عندها اشارات المرور ضروري. شنو هو الفرق؟ واحد النهار واحد كتبت سمعه وجا قال لك لا راه تنقولوا سمعه. الله اعلم انا في هادشي هذا كامل والله حتى ما فهمتش. وبحال دابا تيجي بنادم كيقول لك راك عندك خطا املائي اخويا في المنشور ديالك. واحد السيد كان غادي وكذا وشاف واحد السيده شاف لها فخاده وانت كتكتب لها فخاد بالضاد، وهو تيقول لك فخاد بالدال، كتقول لا راه فخاد صاحبي، كنقولوا فخد ماشي فخد. لا تيقول لك لا فخد فخدون. غتمشي عند واحد تقول السلام عليكم عطيني واحد فخد الدجاج، غيقول لك نعم اخويا شنو بغيتي؟ فخد الدجاج، غيقول لك خويا واش مهرس لك فماك ولا شي حاجه ولا شنو؟ فخد سميتو سميتوش فخد. واحد صوره بصوره بعتي وما شنو هذا تنطق وتلقى صوره صور واش تنطقوا سور حنت اللوجيك هادشي والو. هادي ما عرفتش وتيعجبوني بديك الشلاضه اللي كيديروا الفوق. انا فاش كنت تنقرا وتيجي الشكل كنشد الورقه وتنكتب فيها دوك اللعيبات وتنشد التكست بحال هكا تنبدا نفرق
ديال الشده، ديال الهمزه، سميت هذيك الضمه، ديال الكسره، ديال الفتحه، كنبقى نقول بلاتي ما درتش هذه منها بزاف، وحق الله كنت بحال كندردر عليهم الكوك. ماشي كان عندك شويه ديال الكوك وشويه ديال الجنجلان وداك الشيء، كنت ندردرو على الجو التكست كيما جا. واحد النهار الاستاذه حاولت تقرا مسكينه، وقعت ليها بان فونيتيكيه. قلت لها شنو هادشي؟ شنو ما عرفتش، من سياق الكلام ممكن نفهم، وانت كتقول لي حب حب ممنون من نقطة. كلمة كتكتب بحال وتتنطق ماشي بحال. وعلاش دير باء وعلاش دير الف اللي ما كيتنطقوش بحال؟ شنو نخمر عليهم انا؟ نجي نبدا نقمر عليهم، ان نولي كندير كنعلم الغيب، ولا كتبه وتيقول لك الالف مكسوره. شنو هذيك الالف مكسوره؟ وما محلها من الاعراب ديك الالف مكسوره. فعول فعالة، وهذوك ما عرفت دوك اوزان الافعال عندهم شي ميزان. فعول مفاعيل. واصلا داك الديكسيونير العربيه تا تتمشي تقلب على كلمه باللغه الفرنسيه، كنقلب على كلمه مثلا بحال فيلوزوفي، كيقول لك تو غريك فيلوسوفيا كذا، تيجي هذا فيلوسوفي تعطيك الفونيتيك باش تقراها. في العربيه فلسفه من فلسفه يتفلسف تفلسفا، تفلسوف فيلسوف فلسفه، فلاسفه فلسفون متفالف. بقى عليك بحال هكا النهار كامل وانت تتقرا وتقول وات شنو هذا الديكسيونير اللي عطاني وات تقول لك راه خصك تمشي تقلب في المنجد باش تفهم. وراه المنجد ما تيفهمنيش اصلا، ما كايناش اللوجيك ديال الانسان اللي تيقرا هذيك اللغه. الف باء ياء ابي، المحنشه الفوق المحنشه لتحت ونطق ليه. انا كنظن باش الدراري يتعلموا العربيه خصهم يمشيو يتعلموا يقراو دوك لي طابلاتور هما الاولانيين، ولا يتعلموا البيانو عاد باش يكون عندهم لا لوجيك الموسيقيه ديال اللغه العربيه. بيبا يقراو السولفيج 7 سنين السولفيج يلا باش تقرا العربيه. وراه اصلا اللغه العربيه في الاول ما كانتش منقطه، هما كانوا فهمتي، هما كانوا غير كيديروا داك يقرب لك فهمتي، ما تيقول لك من سياق المعنى. والعربيه ما عرفتش، انا كانسان ديسلكسيكي انا كنشرح انا من المنظور ديالي كانسان ديسلكسيكي. ما كان ديسلكسيك ما عنديش اللوجيك. كنقرا العربيه راه ماشي ما تنقراهاش، راه تنقرا قريت ما يتمثل في الجورنالات بالعربيه، ولكن ما كاين الناس اللي ما شكلتيش لهم العربيه ما يقراوهاش،
وانا اللي شكلت انا اللي ماشي مشكل انا الا شكلت العربيه ما غنقراهاش. الا بانت لي العربيه مشكوله غندير ابستراكسيون ديال لو تكست. انا ما كنقراش الشكل. الخوت نخليو هذا اللايف هذا. شاهد مغربي ما كيعرفش يقرا الحروف، شاهد مغربي ما كيعرفش، اول مغربي ما كيعرفش يقرا الارقام. هذا ما غاديروا التيتر ديال اللايف. بسلامه.